السلام عليكم اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، على الكومنتيرات ديالكم الغزالين كيفرحوني. المهم اصدقائي، كيف ما وعدتكم انني نبقى نحط لكم اعلان على البرايمات ديال البرنامج ديال العروسة الدورة 19 لسنه 2025. فالبرايم النهائي من برنامج ديال العروسة غادي نشوفوا العريسات ديالنا لابسين تكشايط، فعلا غادي يجيو غزالات بزاف بثلاثة بهم، ال couple ديال قلعه السراغنه وال couple ديال تطوان وال couple ديال مدينة مراكش. ولاول مرة في لاله العروسة غادي يبقاو معنا ثلاثة ديال les couples كما قلت لكم، قلعه السراغنه، مراكش وال couple ديال تطوان. هادو هما les couples اللي غادي يتنافسوا على اللقب ديال لاله العروسة الدورة 19 سنة 2025. غادي يكونوا في هذا البرايم مجموعة من الالعاب، وبيناتهم اللعبة اللي غادي يحطوا مجموعة ديال الكراتن، والازواج غادي يبداو يقفزوا على دوك الكراتن وما خاصهمش يوقفوا على الكرتونه اللي غتكون خاوية، حيت فعلا الا وقفوا فوق منها وهي خاوية يعني انهم غادي يخسروا في اللعبة. وكذلك اللعبة الثانية غادي يكون فيها الازواج والزوجات ديالهم غادي يساعدوهم بان الكره غيقدروا يجيبوها في واحد البلاصة ديالها اللي خصها توقف فيها، يعني هاد اللعبة هذه حتى هي غادي يتعاونهم فيها الازواج والزوجات ديالهم. وكذلك في البرايم النهائي غادي تكون واحد المفاجاة ديال les couples والامهات، وكذلك غادي يجيبوا ليهم العائلات ديالهم اللي غيكونوا حاضرين في البرايم النهائي، وهذا الشيء غادي يفرحهم بزاف. يعني غيكون واحد الاجواء ديال البكاء وكذلك واحد الفرحة. غادي نشوفوا الحضور مغنيين يعني متميزين، المغني المحبوب الكبير عبد الله الداودي، وكذلك غادي نشوفوا الحضور الفنان الشاب ابتسام تيسكت، وكذلك الفنان الشاب زكريا الغفولي. هادو هما المغنيين اللي غادي يكونوا حاضرين معنا في البرايم النهائي واللي غادي يحيي هذا البرايم هذا. وكذلك اصدقائي غادي يكون العرس الاسطوري، فعلا تم التصوير ديالو يوم الجمعة، غادي نحط لكم الصور العرس الاسطوري و les couples اللي غادي يكونوا حاضرين كاملين في العرس الاسطوري. كاينين بزاف ديال الاشاعات كيقولوا باللي ما غاديش يكونوا حاضرين بعض les couples بسبب الخصامات، ولكن كاع les couples كانوا حاضرين في العرس الاسطوري. المهم اصدقائي هنايا غنكون وصلت نهاية ديال الفيديو. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم الغزالين اللي كيفرحوني صراحة بزاف وكيخليوني نزيد نعطيكم فيديوهات مشوقة. واللي كيشوف القناة ديالي اول مرة كنتمنى انه يشترك ويفعل زر الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد على الاخبار او البرامج او البرنامج لاله العروسة. السلام عليكم، كنبغيكم بزاف، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.